اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن مع الفقراء فقد هزمهم الغلاء. اللهم رخص أسعارنا وغزر أمطارنا وطهر قلوبنا واقض ديوننا واجمع على الهدى شؤوننا وارحم أمواتنا واسمع أصواتنا وحسن أخلاقنا. يا خالق الكون والوجود لمن نشكي وأنت موجود، بابك لم يكن مسدود. يا رب أعطنا النفس الراضية وصدورا من الهموم خالية وقلوبا بطاعتك صافية وأنعم علينا بالعافية. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك. اللهم إنك الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق. اللهم لا تطردنا من رحمتك ولا تنسانا من عفوك. من نقصد وأنت المقصود ومن نعبد وأنت الرب المعبود. يا من يعلم عدد مكاين البحار وعدد أوراق الأشجار وعدد نقاط الأمطار. يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. لا منجا ولا ملجا إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا
ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم يا من حفظت الحبيب في الغار، ويا من نجيت الخليل من النار، ويا من جعلت الجنة تجري من تحتها الأنهار، اجعلنا من الصالحين الأبرار، ونجنا من جميع الأخطار، واجمعنا بالرسول مع الأخيار في جنتك دار القرار. اللهم يا من أجاب نوحا حين ناداه، وكشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها، ومن حوائج الدنيا وما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، وفتحا مبينا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا وهمومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، واجعلنا ممن يقرأه فيرقى، ولا تجعلنا ممن يهجره فيشقى. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك. نحن بأيد مرتفعة، وقلوب منكسرة، وأعين دامعة، نطلب رحمتك ونرجو عفوك، فلا تردنا خائبين.